لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم احبابنا اللي يحبونا ونحبوهم داخل البلاد وخارج البلاد. معكم خوكم مراد، وفي الاعادة ان شاء الله ديما كاينه افاده. les amis المشتركين الاوفياء المبتدئين، بدون اطاله لنا عوده جديده. وكي تدخلوا المدرسة ديما الجديد، كلش بالدليل بالصوت والصوره، وان شاء الله نكتبوا التاريخ بحروف من ذهب، نخليو بصمة جزائرية كما عودناكم. خوتي، كي تشوفوا فيديو كيما هكا قولوا بسم الله ما شاء الله والعين الحق. وانت ناكد عليك اللي ما تقولش الله يبارك، اني نقول في بلاصتك الله يبارك ما شاء الله والعين الحق. خاوتي يا اني عدت نخاف وتقص بالعين، كثروا لنا من الله يبارك ما شاء الله. كاينين des amis كتبوا لي قالوا لي خويا مراد زيد دير لنا فيديوهات تاع 2023. الحمد لله وريت لكم فيديوهات وشفتوهم، وتاع المقنين تاع 2022 وريت لكم، وما زلت نزيد نوري لكم. وهذا الفيديو المقنين هذا غني عن التعريف، هذا هو الخلوي تاعي agressif فوق اللازم. اتفرج يا اخي، وهذه هي السلالة. على هذا انا ناكد لكم على المقنين هذا خلوي، وكل عام نكوبليه، كل عام نكوبليه. ما تنساوش راني درت به سلالة، ربي ان شاء الله عن قريب نوري لكم ولدو. وهذا اللي قاعدين تشوفوا فيه هذا هو كورونا. خويا عليا ها كورونا، على بالي بلي راك تحبو، cadeau ليك، دعينا معاك. والمقنين هذا اللي مع la femelle هادي، هذا ثاني agressif وقبيح بزاف. كنت نكوبليه في séparation قريب قتل لي les femelles. هذا كي نكوبليه لازمني نعسو ونقصلو الهياجه تاعو، كل ما يجي يغني على ال femelle ما نخليهش حتى نحيلو خلاص، نقصلو باه نقدر نكوبليه، على خاطر ماش قبيح بزاف. والسلاله هادي تاعي يعني من النوع الرفيع، موش انا نسكي نفسي ولا حاجة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله عندي سلالة نفتخر بها نعتز بها. كما قلت لكم خاوتي العين راهي شوية صعيبة، كاين بعض من الناس يتمنى لك زوال النعمة، يقول لكم غير يموتوا لك. كتبوا لي قالوا لي كون غير يموتوا لك. بصح لا لا يا اخي، كي تعود انت عينك قاصحة رب العالمين ما يوفقكش، الشيء اللي كتبو ربي او يلحق. انا تكس بالعين خاوتي، وكاينين بعض من الناس كتبوا لي قالوا لي خويا مراد ما تزيدش تطلق، وانا ما نقدرش نطلق على خاطر ماش كاينين الناس بزاف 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 اللي يدعيو لي، وكاينين الناس بزاف اللي يكثروا من الله يبارك ما شاء الله. والشيء اللي كتبو ربي مرحبا به. المهم الحاجة اللي قلتوا لي دير لنا فيديوهات، ها فيديوهات تاع المقانن، بربي ان شاء الله دروك نزيد نوري لكم فيديوهات على ال pinson، وفيديوهات على ال verderon، وفيديوهات على السورة، وفيديوهات على الطرا فنزويلا، وفيديوهات على ال chanteur d'Afrique. بربي ان شاء الله دوك تشوفوا فيديوهات. ما تنساوش خاوتي تبعوا برك الفيديو من البداية للنهاية باه تستفادوا. والحمد لله انا المقنين وعدتكم وقلت لكم في الجزائر تعودوا تكوبليو، والحمد لله تقدر تقول 100% عاد يكوبليو المقنين. وشي هو ساعات ساعات ندير لكم فيديوهات على المقنين، بصح الاكثرية راني قاعد نكوبلي في المقنين، في ال verderon، في ال pinson، في ال nino، ودرك راني قاعد نكرواسي في les mélis. وبربي ان شاء الله نديرو شوية هك وشوية هك، واللي ما يعرفش ال verderon نوريهولو، اللي ما يعرفش ال pinson نوريهولو. ادخل عند خوك مراد، الشيء اللي عمرك ما شفتو شوفوا باذن الله. هكذا بسم الله نبداو على بركة الله. المقنين هذا اللي قاعدين نشوفو فيه خاوتي هذا تاع 2021، الله يبارك ما شاء الله. وهذا المقنين اللي قاعدين نشوفو فيه هذا تاع 2019، هذا كوبليتو وشتوه وقبيح، ودرت عليه قدام فيديو يغني على يدي ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. وهذا ثاني خلوي الحمد لله، وريتكم les vidéos تاعو شفتوهم من قبل. هذا ثاني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، tête cobra ويحضنوا كيما قاعدين نشوفوا. ها هو كلش بالدليل بالصوت والصورة. بسم الله نبداو على بركة الله. الناس اللي تحب ال verderon، وانا نشتي الطبيعة، نشتي الطيور بكل، وربي تنبكل الحمد لله وفقني ربي، وهذا توفيق من الله. اللي يحب يربي. ال 20 اورو هاو فيديو هديه ليا منك، مني ليك. هاو الصورة فيديو تاع الصورة في الكاجا. وكما وريت لكم فيديوهات ديما نربي الخلوي ونحكم منه ولادو ونعاود نطلقو وننتج الصورة في الكاجا. زيدوا شوفوا ال pinson، الله يبارك ما شاء الله، اكبر pinson عندي. هذا كوبليتو مع ال femelle تاع ال verdon، كوبليتو مع femelle تاع الزاوش، كوبليتو مع femelle تاع الكناري. المهم الحمد لله كم شفتوا الفيديوهات نتاعو وما زلت نزيد نوريكم. وهذا ال chanteur d'Afrique نعمل مع الطاره فنزويلا، الله يبارك ما شاء الله. croisement ميلي تاعهم راهو يخرج ما شاء الله، خطره اخرى نوريه لكم باذن الله. وهذا ال chanteur d'Afrique او خوه هذاك اللي كنتو تشوفوا فيه، هذاك هو القديم تاعي، وهذا خوه هذا ثاني قديم شوا، هذا الكوفي الثاني. الله يبارك ما شاء الله، او مع الكناريه. والمقنين هذا تاعي هذا قديم قديم بزاف، هذا تاع 2000 الله اعلم، تاع 2010 ولا 2011 انا نسيت. la bague تاعو هذه بيضاء، كي كانت la bague ما كانش كنا نباغيو فيهم ب les bagues تاع البلاستيك. الله يبارك ما شاء الله. وهذا هو طائر الدوري، وعندي فيديو جديد بربي ان شاء الله عن قريب نعاود نوريه لكم، كوبليتو مع femelle بيضاء ان شاء الله، ان شاء الله عن قريب. ما تنساوش خاوتي بارطاجيو la vidéo هذا في les pages المضاف، وعلى ما اظن فدناكم ونعسنا لكم حوايج وخرجنا شوية من المقنين هكذا، ونختموها بالطاره فنزويلا مع ال femelle تاعو. كيما قلت لكم خاوتي بارطاجيو la vidéo هذا في les pages المضاف، ومازال جديد، ودعيونا معكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.